غنشارك معكم هاد المملحة اللي كتجي لذيذة بزاف، كتجي مقرمشة بواحد العجين اللي هو سحري بديل الورقة. هاد العجين كيجي بنين بزاف وكيجي مقرمش وفي نفس الوقت كيجي طري. آآ شوفوا معايا الطريقة والتفاصيل ديال هاد المملحة مع جميع الأسرار والمقادير اللي غادي نستعمل لهاد الوصفة هادي. تبعوا معايا الفيديو كامل حتى الآخر. وما تنساوش ديروا لايك الفيديو إلا عجبكم. هنايا غادي نبدا معكم في الطريقة ديال التحضير ديال هاد المسمنات هادو أو هاد المملحات. هنا عندي في واحد البول غادي ندير الدقيق. عندي 5 ديال الكيسان ديال الدقيق، كيسان اللي هما ديال العلبة، ما يعادل نص كيلو ديال الدقيق. راني غربلتو من قبل. من بعد غادي نضيف ليه كاس ديال الفينو. الفينو هو داك الدقيق اللي سميدة، اللي كتكون رقيقة بزاف، دقيق القمح الكامل. عندي هنا معلقة ديال السكر سنيدة، معلقة ديال الملحة ومعلقة ديال الخل. هاد الخل كيعطيها الطراوة وكتجي هشيشة. العجينة كتجي ناجحة. أنا عندي معلقة كبيرة ديال الزيت وربع معلقة ديال خميرة الحلويات، وكنضيف الماء شوية بشوية وأنا كنعجن حتى تاخد الماء الكافي. ما كنكتروش الماء بزاف، ما كتجيش جارية، كتجي جامعة شوية راسها، ما تكونش قاصحة بزاف وما تكونش جارية. هاد العجينة ممكن نعجنوها في الليل ونخليوها حتى للصباح، نديروها في الثلاجة راها عاد كتزيد تزيان، أولا كنديروها هاد ساعة ولا ساعتين قبل. صافي عاد كتزيد كتولي معانا العجينة اللي هي طرية وكتدلك راسها. نقدروا غير نجمعوها ونحطوها في بلاصتيك غيداتي. هنا غندير الحشوة اللي غادي نعمرو بها هاد العجين هذا. خديت بصلة كبيرة قطعتها رقيقة، واحد الجوج فلفلات حمرين كبار قطعتهم، وزر ديال الدجاج. هاد الكمية كتبقى على حسب الاختيار ديالكم، على حسب الكمية اللي بغيتو نتوما. هنا درت نص معلقة ديال السودانية الحار أو الهريسة، شوية ديال البزار، نص معلقة ديال سكينجبير، نص معلقة ديال الخرقوم العرق، ومعلقة ديال التحميرة، الملحة على حسب الذوق. صافي هنا درت ربع معلقة ديال الثومة بودر أولا فص ديال الثوم. صافي وكنحرك المكونات على هاد الشكل هذا مزيان حتى كيتشرم ليا هاد الدجاج وكيدخل ليه العطرية مزيان، وكندير الربيع. صافي وكنبدا نحرك حتى كنحس بالخليط بدا كينشف ليا. كنضيف ليه شوية ديال الزيتون مقطع. هاد الزيتون حتى هو كيعطيه واحد الفلطة، كيعطي إضافة اللي هي زوينة. ومن بعد كناخد شعرية صينية وكنفزكها في الما طايب، ومن بعد كنقطعها وكنقطعها ونحطها على الحشو. صافي وكنخلط كلشي حتى كيندمج. هنا عندي العجينة راني قطعتها على شكل مشماشة، يعني القطع قطعتها تكون صغيرة باش كيجيو معايا هاد لي صغار مقادين وصغار. صافي وكنبدا نطلق العجين وكنبدا نحط الحشوة ديالي. الحشوة ضروري خاصها تبرد، ما نخدموش بها وهي سخونة باش ما تخسرش لينا العجينة. كنخليوها تبرد واحد شي شوية. هي من الأفضل أن الحشوة نديروها هي الأولى عاد نوجدو العجينة، باش كيجي داكشي هو هداك مقاد. الحشوة كتكون بردات وكنبداو نخدمو كنستغلو الوقت ديالنا. صافي كنبدا نطلق العجين وكنستعن بالزبدة اللي دوزت، كنخلطها مع شوية الزيت وكنبدا نطلق بها وكنبدا نعمر لي سيجار ديالي على هاد الشكل هذا. صافي كنبداو نطويو، راها كتجي مورقة. هاد الطريقة هادي كتجي زوينة وسهلة وعملية، دغيا دغيا كنوجدوها وكتجي معانا ناجحة وكتجي مقرمشة. صافي وكنبدا نطوي على هاد الشكل هذا، كنقاديها الجوانب ديالها وكنستمر حتى كنكمل هاد الكمية اللي عندي كاملة. من بعد كنشعل الفران حتى كيسخن مزيان، وكندير داك لي سيجار في ديك الطاوة كندهنهم بداك الزيت مع الزبدة، وكنزيد عليهم شوية ديال التحميرة وشوية ديال الخرقوم وكندهنهم من الفوق.
أولا كنديرو ليهم صفار د البيض مع شوية د الخل، صافي كندهنهم مزيان وكنحطهم في لاطا ديال الفران، كيطيبو من التحت وعاد كيتحمرو من الفوق. صافي بحال هاد الشكل هذا شوفوا معايا راه كيجيو محمرين مذهبين والشكل ديالهم كيجي زوين بزاف. شوفوا معايا تقرميشة، شوفوا التوراق ديالهم كيفاش كيجيو وكيجيو هشاشين. آآ حليت معاكم هنا وحدة شوفوا راه كتجي لذيذة بزاف كتجي ناجحة. ونتمنى هاد الفيديو نال الإعجاب ديالكم، بالصحة والراحة.